اقول لك اصل شبانه مربي دقنه متاخون. يعني دلوقتي الكلام اللي انا البرومو بيتذاع بتاعي الحقيقه قبل ما ابدا اول حلقه قال لك شبانه المتاخون على قناه الشعب على المواقع، وقال لك اصله اللي جوز امي اقول له يا عمي. برضو يعني الحقيقه مش فاهم، انا والدي الحمد لله على قيد الحياه، ربنا يديله الصحه والعمر، امي ما تنفعش تتجوز الحقيقه غير والدي يعني. الحاجه الثانيه، ما هو حتى بركز على ده ان كمان خالد المخرج، فاللي عايز اقول لحضراتكم انه لوك يعني انا من حق اولا عمر ما تبقى الدقن سبه، وعمر ما تبقى الذقن اللي هي رمز ديني عندنا ورمز الرجوله عند الراجل بشكل عام تبقى سب. انا ربيت دقني وانا الفتره اللي ما كنتش فيها موجود على الهوا، الحقيقه كل اصدقائي وزمايلي قالوا لي شكلها حلو عليك، بتطلع كده تحس ان كان وشك في حاجه غلط واتظبطت شويه كلام من ده، فقررت اطلع بدقني. وده انا ما اعرفش برضو فكره الاخوان، ايه علاقه قناه الشعب بالاخوان؟ انا برضو الحقيقه حتى الان مش عارف. انا وقعت مع قناه الشعب، ما وقعتش مع اي مخلوق من الاخوان الحقيقه، ما شفتش اي حد من الاخوان في قناه الشعب، ربما يكون في شركاء انا ما اعرفش، لكن انا توقيعي مع المهندس محمد مراد هو راجل اعرف انه مش اخوان. لما جيت دخلت القناه ما شفتش حد اخوان. ومش صب على فكره ان يبقى في حد اخوان موجود، لان انا اشتغلت في القاهره والناس وصاحبها طارق نور هو الراجل اللي الراعي الرسمي لحملات احمد شفيق من ايام انتخابات الرئاسه. اعتبره فلول مثلا، ده شغل يعني في النهايه، هو شغل اكثر لا يزيد عن كده، ده احتراف. قناه الحياه امتلكها سيد البدوي اللي هو رئيس حزب الوفد، هل اعتبر الراجل ده مثلا يبقى جبهه انقاذ؟ انا بشتغل عند جبهه الانقاذ. هل لو اشتغلت في صدى البلد ابو العينين اعتبره فلول مثلا ورجل اعمال وعليه قصص وحكايات وروايات عند النائب العام؟ في النهايه ده احتراف بالنسبه لنا احنا كمقدمين برامج، المهم ما انطق به على الهواء مباشره والحياد الذي انطق به على الهواء مباشره. فانا بقى على المواقع وشوف مين اللي بيتكلم كمان على الاخوان، يعني على موقع الفجر الكابتن شوشو، يعني تخيلوا هو اللي بيتكلم. شوف بقى مين اللي بيتكلم على ان انا راجل بركب الموجه، يعني بطل العالم في ركوب الموجه بيتكلم عن ركوبي انا الموجه يعني. والراجل ده الحقيقه يعني اي انسان دايما يقول لك لو جه موج وطي، هو الوحيد اللي بيركب الموج. دي حاجه لطيفه جدا. هيبقى عندنا جولات وصولات خلال الفتره المقبله والحلقات المقبله. مش عايز ادوشكم كده من اول حلقه واخش شمال من اول حلقه. انا كل واحد بقابله وانا جاي يقول لك والنبي اهدى بس الفتره الجايه دي، طب عشان خاطر عشان اكل عيشك، طب والنبي. الناس رابطه اكل العيش بانك تسكت، الناس رابطه الرزق بالسكوت. الرزق بيد ربنا سبحانه وتعالى، ليس له علاقه بالسكوت او بالكلام. الرزق ده بتاع ربنا، وما عنديش مانع اقعد في البيت كتير. يعني انا مشيت من مودرن بازمه ضخمه جدا بسبب كشف فساد، ومشيت من القاهره والناس، وهقول الكلام ده الفتره الجايه بالمستندات، بسبب قضيه فساد ضخمه. والشعب لما جيت الحقيقه الناس ما حدش خالص اتكلم معايا في سياسه البرنامج، والناس تركني بحريتي اتحدث. وبالتالي ان شاء الله يكون لسان الحق دائما هو في كره القدم او في مجتمع كره القدم هو لسان حال سوبر